لا يا ابو عبدو لا، انت مو غريب، عادي انك تعرف. خلص فضحتنا، جبت لمرتي حبيبتي براد ب20,000، شو رأيك؟ طول بالك أبي، هدي شوي. ما في شي يا أبو عبدو، هاد ابني فرحان بالموبايل الجديد اللي أنا اشتريت له إياه ب10,000 ليرة. وبعدين معك ضروري تفضحنا عند العالم؟ خلص بكفي. بعرف يا أبو عبدو إنه البراد ب20,000 غالي، بعرف. وأزيدك من الشعر بيت، جبت لمرتي حبيبتي مكنسة كهربائية smart الله وكيلك ب5,000 ليرة. اي والله يا أبو عبدو. الله لا يعطيك صنعة، فضحتنا. مو خسارة يا أبو عبدو، هاي مرتي حبيبتي، براد ب20,000 ومكنسة كهربائية smart ب5,000، بصيروا 25,000. الله وكيلك مبلغ بهد الحيل، بس مو خسارة، مرتي حبيبتي. أنا رايح لعند رفقاتي. طول بالك أبي، خليك. ما في شي يا أبو عبدو، هاد ابني عم يسألني شغلة بالموبايل يلي أنا اشتريت له إياه ب10,000 ليرة، الله وكيلك مبسوط فيه حرام. أنا سألتك؟ خود الموبايل ما عاد بدي اياه. اي والله يا ابو عبدو، موبايل ب10,000 ليرة ولسه عم يسالني كيف يشتغل عليه. طبعا ما راح يعرف لانه موبايل غالي، بس مو خسارة ابني حبيبي. بعدين انت مو غريب، انا بحكي لك لانك اخي. يا ابو عبدو انت بتعرفني ما بجيب شيء رخيص، لازم اشتري اغلى شيء، لانه مو خسارة ادفع ببراد 20,000 ومكنسه كهربائية smart ب5,000 وموبايل ب10,000 ليرة، مستعد ادفع كمان 50,000. امي ساوي حركتك المشهورة، أنا رح أطفي الكهرباء وفوتي فوتك مع سيد القوم، ورجيه اللازم.